انا عاونتها باللي قسم الله وغنهزها في سبيل الله، وكان عندي نشريه لها، ما غندي والو معايا من هاد الدنيا. العافية شاعر، الله يتاخذ شي حق فيهم. يعني 2000 درهم ما يعيطش وصافي. لا ما يعيطش اخي 2000 درهم. 2000 درهم بنادم يمشي يشري غير لحم حسن له ما يشري خروف ولا خروف. الله يسخر لك اخويا، الله يجيب لك التيسير. هذا الخلا هذا عمرنا ما شفناه. يعني الخلا هذا الشيء عمره ما كان هذا الشيء. دابا هذا اللحم كيطيح لينا بعزهم 4000 ريال كيلو. السلام عليكم الاخوان، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في فيديو جديد. انا حاليا كاين في السوق ديال بن سوده مدينة فاس. جيت اليوم باش نبارطاجي معكم الاجواء والاثمنه ديال العيد ديال الحولي هنايا، نشوفوا واش الثمن نفس الثمن ديال البارح ولا اليوم اصبح الغلا. المهم غادي نعرفوا اي حاجة هنايا في السوق ان شاء الله، نعرفوا الاثمنه، نعرفوا اي حاجة ان شاء الله في السوق. السوق الاخوان اليوم عامر موالف كيكون غير داخل، دابا هو تا برا كاين الناس، عامر ديال بصح اليوم السوق. غادي نبارطاجي معكم الاجواء كاملة ديال السوق، الحولي، الحوليه، الخروف، اي حاجة. شحال هذا؟ 92. تبارك الله، هذا 92 الاخوان. والغلا كله غلا والعافية. من هذا ديال 92، هذا راه غير ديال 64، هذا غير احنا معدلين على بزاف. قول لي صافي. والله العظيم بالله الا 96 راه يعني اللي عنده 2000 درهم، اللي عنده 2000 درهم ما نعرف الا جا الله من جهته ما يعيش. ما والله الا جا الله من جهته راه حتى واحد ما يخرج بلا عيد، ولكن ما نحكموش على بنادم. المهم 40000 ما كايناش، 2000 درهم راه ما كايناش. هاد الناس راه كيقطعوا بوحبل البنادم والله العظيم. والله الا كيقطعوا العصفه البنادم، والكسيبه اكثر من بنادم، وكاين طالبين الثمن العبول. الله يدير شي تاويل الخير. امين اخويا امين، الله يدير تاويل الخير اخويا. راه والله هادشي هذا راه ما كيجري شي الخير، هادشي هذا صراحة هي هادي. خويا منصف العزيز، خويا تبارك الله عليك خويا العزيز، تحياتي ليك والتوفيق للمتابعين ديال القناة ديالك. واصل كمل، حنا معاك. يسهل عليك، الله يحفظك اخويا منصف، يسهل عليك. هنا في السوق انت كتشوف الغلاء قرب درويش للاسف، المواطن ما كيقدرش لانه ياخذ. هادو صحابي متبعين ديالهم، الله يحفظك. منصف الشعب مع الفقراء وعلى الشعب وعلى الدرويش. شوف صراحة الله واخا نافقوا ما والو، شي حاجة شي في المغرب والله الا بخير، والله الا عايشين مزيان. الشي راه ما كاينش اللي مكفسها علينا قد حنايا، اما الحمد لله بخير. شنو كاين؟ الغلا راه ما كاين الغلا لا والو. لا كاين الغلا، كاين الغلا اخاي، كاين منصف. قول له منصف نهضروا بال logique. واش هاد الحوليه بقى ديما يدير 1000 درهم؟ ها من التسعينات هو بقى يدير 2024. ولكن كان خاص المراقبة في الاول. المراقبة راه ديما ما كاينش مراقبة من نهار اللي شدينا الساقيه. لان الدرويش دابا انا شفت حالات جايين ب 2000 درهم يشريو الحولي ما عندهمش، وين غيكمل الحولي ب 4000 درهم كي غيدير ليها؟ فاذا هنا كان خاص المراقبة، كاين السمسار، كاين الحياح، كاين الشناق، هاد الناس كاملين راه كيستاهلوا. القضية انت هذا ما عارفينهاش. الشي هاد الشناقه اكبر من رجلين. الشي دابا النعجه اش كيديروا لها؟ والله ما تحت الدماغ ولا شي خروف بحال دابا سداس كيشدوا السنان لهنايا وكيحرقوهم، زين كيشدوهم بحال نقولوا بليمون، كتعطيهم زاد كيوليو صغير. باين حيدوا راه 6 سنين مسدود كيحيد وكنقص منهم اصاحبي، كيقول لك سنان الحليب. شوف راه فوطه، راه فوطه. ومن وصلت لهاد الدرجة هادي راه صافي. الصباح عامر ديال بصح هنايا في بن سوده، السوق صباح عامر، موالف كيعمر غير لداخل، هنايا لداخل. دابا ولا تا برا هنايا السوق عامر. هانتوما كما كتشوفوا في دخلات السوق حتى هي فيها الناس، فيها الحواله. غادي ندخلوا لداخل الاخوان، غادي نحاولوا نبارطاجيو معكم الاثمنه ديال كلشي. شحال الوالد هاد الخير؟ شحال هاد الخير لاباس؟ 35. 35. الله يسخر لك. امين. هذه ب 35 الاخوان. تبارك الله راك كبيرة. كبيرة. شكون يشريها انت اللي اختاريتيها؟ هو كيهز معايا كيعاود. الله يخلي لك وليداتك، الله يبارك، والله يجعلها مباركة مسعوده ويدخل عليك الصحة والسلامة. الله يبارك فيك. والسوق غالي، السوق غالي اليوم، غالي بزاف. دابا هذه كنا كنشريوها ب 12000 ريال، تزادت كثر من 40000 ريال. زادت 20,000 ريال. في الخروفه هذه، في الخروفه. هذه غير الخروفه كنا كنشريوها بسميتو ب 8000 وب 10000، ودابا 35 و 36. هذا الغلا هذا عمرنا ما شفناه. يعني مول 2000 درهم ما ما يعيش. كان هو 2000 درهم يعيد بحال هادي. خصو خروفه بحال هذه. بحال هادي وقل. وهادشي لا قلب وسول. وقل. بزاف على هذا الغلا وبزاف على هذا الخير موجود، الرعية موجودة، التمن والربيع موجود، وهاد الناس هادو قابطين الغلا. عندك رجليك. الغلا هادشي عمرو ما كان هادشي. دابا هذا اللحم كيطيح لينا بعزهم 4000 ريال كيلو. هو اللي زايد الشريف، كل شيء زاد، كل شيء اللي مشيتي لاي حاجة زايدة. ها؟ والسوق اليوم اخويا شنو بان في السوق اليوم؟ العافية العافية، السوق ديال هذا النهار ما كانش كاع حتى ايام اخرى، العافية والله ماشي منكر اصاحبي. هذه ب 34. 35. 35. 35. ما قاليش هو، انا عارف شنو كاين اصاحبي، والله ماشي منكر اصاحبي. كاين اللي ما عندوش اصاحبي، كاين اللي كاري، كاين اللي ما لا حول والله ولا الا قوة. مسكينه مرا قبيلة كانت كتبكي. لا حول ولا قوة. نعجات كيبيعوهم اصاحبي، نعجات نعجة ب 60000 ريال ما حسبنا الله ونعم الوكيل. ما طيبش كاع ب 60000 نعجة. لا حول ولا قوة. يعني نعجة ب 60000. ونعم الوكيل. والعلف راه معاونهم في العلف، عاونهم في كل شيء بزاف اخويا. على هادشي الخروف كنت نديوها ب 16، نديوها ب 36. دابا هذه 36 راه وليتي كتبغي 45 50. وصاحبي راه لا حول ولا قوة الا بالله، وهذا كيبيع نعجة، هذا كيبيع خروف، كلها وشنو. الله يدير شي تاويل الخير وصافي. طيب شحال هاد الخريف؟ شحال هاد الخريف؟ عطاونا 40000. عطاوك 40. شحال باغي نتايا؟ شحال باغي؟ قلت 42. 42. الله يسخر لك. هذا 42 الاخوان. الله يجيب لك التيسير، الله يسخر لك. الكاميرا الخفية. 32. 32 خديتيها. الله يسخر لك، زوين اصاحبي. هذه الاخوان 32. الله يسخر 32. الله يسخر لك اخويا، الله يجعل الصحة والسلامة. الله يسخر لك. شحال داز هذا العزيز؟ 82. هذا 82 الاخوة. الله يسخر لكم العزيز. الله يجعلهم بارك مساعد العزيز. شحال داز هذا الوالد؟ 84. 84 تبارك الله، هذا داز ب 84 الاخوة. الله يسخر لك، الله يجيب التيسير. شحال داز الوالد هذا؟ 5000 درهم. الله يسخر لك، هذا ب 5000 درهم يا اخوان. داز هاد الخريفه العزيز؟ 42. 42. 41. 41. 41. شحال داز الوالد؟ 68. تبارك الله، الله يسخر لك، الله يجعلهم مبارك مسعود. هذا 68 الاخوان. اسمح لي الله يحفظك واحد الدقيقة غير اللي يسهل عليك. صافي. الله يرحم الوالدين. هذا ديال العزيز دازت 28. 28. شحال داز الساعة الوالد؟ ها؟ 76. 76. شحال داز هاد الخريفه العزيز؟ 46. الاخوان 46. 46. ها؟ 46. شي موتور العزيز، شي موتور. السلام عليكم. شحال اخويا داز؟ 56. هذا 56 الاخوان. وهذا اخويا؟ هذه 76 اخويا. 76. الله يسخر لكم اخويا، الله يجعلهم باقيين مسعودين. شنو بالكم في السوق اليوم؟ شنو بالكم في السوق اليوم؟ اليوم الغلا خويا، شنو نقول لك، يعني لا حسن العوان الصافي. الغلا بزايد، العافية قول لي وصافي. لا حسن العوان الدرويش اخويا وصافي، لا يسهل على الجميع. امين يا ربي، امين. لا يزكوش. امين. السلام عليكم. شحال داز اخويا هذا؟ شحال داز؟ 63. 63 واش داز؟ حاولوا. خروفة. خروفة اخوان داز 63. الله يسخر لك اخويا. وهذا؟ 86. هذا الاخوان 86. الله يسخر لكم اخويا، الله يجعلهم مباركين مسعودين. الله يسخر لكم. الاخوان باش داز. الله يسخر لك. امين. الله يجعلهم بارك ان شاء الله. يا ربي، امين لينا ولكم جميعا. عليكم الصحة والسلامة. الله يخليك اخويا. شحال هذا البروك؟ 91. في غادي المرضي. هذا الاخوان 91. الله يسخر لك اخويا. امور البريوه صافي معصب اليوم. اما كاينين الغردة درهم، الحمد لله ما كاينش تعصاب، حنا تنتنفسوا معصبين. علاش؟ هذا الواحد اللي كان في السوق كيبيع الرخاء هو بريوه درهم. كاينش من غير. شو بان لك في السوق اليوم؟ النواره. يا منور الغلا. النواره، عرفتي هذيك النواره اللي فيها الشوك هي هنايا. احسن مول بريوه في العالم. الله يحفظك خويا. تحياتي للرجال. الله يكبر. سلام. بريوه درهم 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 درهم. شحال قلت لي هذا الثمن ديالو؟ 78. هذا الاخوان 78. شنو هي في السعر؟ اثنين. انا كنعطيك اثنين. ماشي. الله يسخر لك، زوين تبارك الله. 78 الاخوان زوين. الله يسخر لك، الله يجيب لك التيسير. شحال داز؟ شحال داز اخويا؟ 60. حاول ياك. لا هذا اخويا داز 60. الله يسخر لك اخويا. شحال اخويا؟ شحال داز؟ 67. يا اخويا تصرف داز 67. هيا خويا، القضية غالية خويا، القضية غالية. لا حسن العوال المسكين. العافية العافية نايضه. سير عليك المثل، سير بحالك. الله يسر لك الامور. والله ما انا نعاودها والله اصحابي. شوف اريدك اريدك وحق من لقاني انا وياه، وهذا الراجل هذا ما كنعرفو ولا كيعرف. وانت ملي ذكرتي هذا الراجل لا يستحق هذا 5 مليون حيدك هذه. اي والله انا خويا نعاودها. هذا الاخوان داز ب 74. يلا كيتخلصوا فيها ب 74 باش داز. 10 4 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5. الله يجعل ربي يسخر لك. الله يا المرضي لا حشمت منك. الله يخليك صحة. ترى وجهك سير. الله يسخركم اخويا. سير عاد ندخل عليكم الصحة والسلام. هذا داز 91 و500. 91 و500. 91 و500. 91 و500. هذا 91 و500 اخوان. الله كتخلص. الله يسخر لهم واليه. الله يسخر لهم ويجعلهم درنا باقي مزيان مع هاد الناس، راه غيذبحوا العيد والعلف راه غالي، راه داير راه تنعلفو تنحمص. شنو بان لك السوق اليوم؟ السوق اخويا الحاجة الغليظة زوينة ما بيهاش، والله يحسن العوال اللي تيشري مسكين حتى هو. امين يا ربي امين. هذا الاخوان داز 91 و500. وهذا مليح. الله يسخر لهم. ديك فلوس. 91 و500. الله يسخر له، الله يسخر الحال، الله يسخر، الله يسخر اصحابي. قود نجر معاه. الله يجعلهم بارك وسلام. ندخل الصحة والسلام. هذا الاخوان ب 91 و500. شحال العزيز بخير؟ 110. 110. هذا ب 110 اخوان. هذا ب 110 اخوان. سير عندك عم. شحال هذا الخير؟ 4000 درهم. عطيناها لك ولا انت طالبه؟ طالبه 4000 درهم. عطاوه. عطاوه 4000 درهم. انت شحال قاطعه؟ 4500. 4500. شنو داير في السن؟ سنان الحليب. هذا الاخوان قاطعوا ب 4500 وعاطينو 4000، عطينا 80000 ريال وقاطعوا ب 90000. الله يسخر لك اخويا. جيب تيسير. السلام عليكم. شحال هاد الخريفه الوالد؟ 48. باش قاطعها ولا عطيناها؟ باش قاطعها. هذا الاخوان قاطعها 48. الله يسخر لك. السلام عليكم. شحال دازت؟ شحال دازت؟ 160. هذا الاخوان 160. الله يسخر لكم اخويا. بوجيده بفتح بوجيده. شحال داز هذا العزيز؟ شحال داز؟ 160. 160 الاخوان. هذا ب 68. وهذا خويا الحبيب؟ شحال داز هذا؟ مازال كيتجاوب. هذا شي 70. 64 مزيان. السلامة. مزيان اخويا، الله يجعلهم مبارك مسعود اخويا، الله يسخر. دابا 64. شحال داز العزيز؟ 400 l'essence 400 ديال تبارك الله. هذا الاخوان داز 92، الله يسخر لك اخويا. هذا 92 الاخوان. شحال العزيز هذا الخير؟ شحال داز؟ 3500 درهم. هذا الاخوان داز 3500، الله يجعلهم مبارك مسعود اخويا، يسخر لك. شحال يا حبيبي هاد الخروفه؟ 38. 38 تبارك الله. هذا الاخوان 38، الله يسخر لك العزيز، الله يجعلها مبارك. كاين الغلا خويا، كاين الغلا، كاين الغلا، العافية شاعر. الله تاخذ شي حق فيهم اخويا. يعني 2000 درهم ما يعيطش وصافي. لا ما يعيطش اخي 2000 درهم، 2000 درهم بنادم مش يشري غير لحم، حسن له ما يشري خروف ولا خروف. الله يسخر لك اخويا، الله يجيب لك التيسير. شحال العزيز هذا؟ عندك كركاس. شحال داز؟ 90. 90 الاخوان، الله يسخركم اخويا، يجيكم التيسير. شحال اخويا هذا الخير؟ دينا ب 100. ها؟ خديتو ب 100 تبارك الله. هذا الاخوان خداوه ب 100. كي جاك السوق اليوم؟ الغلا. ها؟ الغلا. ماشي الغلا، العافية، العافية. الدرويش ما يعيط، الدرويش والله ما يعيط. واش يلقى مسكين باش يشري؟ والله ما يعيط. حتى الناس اللي كانوا كيديروا الخير راه ما يبقاوش ما يديروش بزاف د الخير. يا خويا اش ديما اش ديما. داكشي اللي كنشوف بنادم اكثر من الحواله. السوق عامر. يا يدي قطيط بحال هذيك راه هي ما يعيطش. غادي زايدة 2500 درهم في الحوله. بزاف اخويا 2500. شليمه شليمه هذوك العافية شحال في الحوله. دابا هذا واش هذا الولاد عامي في 5000 درهم. دابا هذا هو 5000 درهم كيقول في هذا. عامي في 50 60. لا قواش ولا شانو غتدي واحد 45. هذا هو. دابا على عام على عام كتزيد واحد 1500 درهم. راه بزاف. شحال دازت هذه الوالدة؟ 33000 ريال. يا الغلا يا دور من الغلا مزيان. بالرغده بالرغده. الله يسخر لك بالرغده. الله يسخر لك امي، انت جعلها مباركة مسعوده، الله يدخل عليك الصحة والسلامة. شحال داز هذا اخويا؟ شحال داز؟ 79. 79 الاخوان، الله يسخر لكم اخويا. والكورده بداك اخويا، مرحبا راسك اخويا، بعيد اخويا. يسرك بعدني تشوفني صاحبتي. صاحبتك هاني. هاني هاني. الرجال كيخدموا. خايف تشوف صاحبته. لا. الله يسخر لك اخويا، الله يحفظك، الله يعاونكم. دير ابونا. شحال داز الحبيب هذا؟ 94. 94 ياك. تبارك الله. هذا الاخوان داز 94. الله يسخر لكم اخويا، الله يجعلهم مبارك بزاف. كي جات بعد زوين زوين على حساب السوق شوية. لا على حساب السوق راه زوين. الله يسخر لك. شحال الحبيب داز هذا الخير؟ شحال داز؟ 64 تبارك الله. دابا 64 الاخوان، الله يسخر لك اخويا، الله يجعلهم مبارك مساوي. السلام عليكم. شحال اخويا الحبيب هذا الخير؟ 77. 77 الاخوان، الله يسخر لكم. السوق الاخوان عامر عامر الاخوان، السوق بنادم اكثر من الحواله، كاين الناس بزاف والحواله قلالين والغلا والغلا. شحال العزيز خديتي هذه؟ ها؟ 40 تبارك الله. الله يسخر لك اخويا، هذه ب 40 يا اخوان. يا اخوان كما كتشوفوا السوق تبارك الله عامر اليوم، الناس عجات تبارك الله. هنايا الثمن صبح طالع شي شوية هنا في السوق ديال بنسوده مدينة فاس، السوق صبح هنايا طالع شي شوية الثمن. انتم كتشوفوا حتى برا السوق تبارك الله الناس عامر السوق. الله يسهل على الجميع. الاخوان توفى واحد السيدة مسكينه. ما تبكيش اخويا، ما تبكيش. واش اخويا عاد مات دابا؟ ما ذبح، علاش ما ذبحتوش؟ ما لحقناش فيه الذبيحة. باش اخويا باش مات هكاك بوحدو. مات بوحدو. هو مسكين هذا الراجل عاودها يكمل لها خروف. انا باقي شكون هذاك؟ عاون شي واحد، عاون شي واحد. غير عاونها، ما لقيناهمش، ما لقيناهمش، ما يدوم غير الله. ايوا نمشي باش نمشي معاه اخويا فاش مات هذه. تبع هذا اخويا معاه اخويا. شي حد غيعاونها؟ ما كاع واحد السيد غيعاونها. حتى انا عاونتها بالقسم الله وغنهزها في سبيل الله، وكان عندي نشري لها، ما غندي والو معايا من هاد الدنيا. عاونوها المحسنين، عاونوها المحسنين. الله يرحم الوالدين. ولا ما عندها لا طرية وما عندها لا طحين ولا زيت ولا ما عندها خوتي حتى حاجة، واللي بغى يعاونها ولا الدنيا فايته، وبنادم يقدر يصبح ميت ما غيدي معاه والو الا وجه الله. بنادم اشوف 100 درهم، 4000 مليون، راه ماشي راه حتى حاجة، ولكن الروح بينا هو وقادر يعطيك الملايير الا رحمتي هاد الناس والا عتقتي هاد الناس. كما كتشوفوا الاخوان، واحد السيدة مسكينه شرات الحولي ومات لها هنايا. الناس محسنين هما غادي يعاونوها. يا لطيف، سناتو مسكينه وتوفى. لا حول ولا المحسنين غادي يعاونوها باش يكملوا لها مسكينه، باش تشري عاوتاني واحد اخر بقات فينا. هاد السيدة الاخوان غادي يوصل هذيك المراة مسكينه اللي مات لهذاك الحولي. الناس راهم كملوا لها الاثمنه ديال الثمن ديال الحولي باش تشري مسكينه. الخير تبارك الله، الله يرحم لكم الوالدين. الوالد الناس تبارك الله راه كملوا لها باش تشري حولي واحد اخر. كاينين المحسنين. 30000 ولا 20000 عطاها واحد تبارك الله مرة. شحال عطاها واحد؟ ما عطاها 30000 ولا 25000. والله مازالين ولاد والله تبارك الله 30000 عطاها ولا 25000 عطاها مرة. يرحم له الوالدين. وهذا السيد هذا غيوصلهم مسكين بلاش، غيوصلها حتى البلايصه فين كتسكن. الله يرحم الوالدين، الله يسهل عليه، الله يخليك الصحة. كما شفتوا الاخوان كاينين الناس ديال الخير، مازالين الناس ديال الخير الحمد لله. هو واحد قال لك عطاها 30000 والاخرين عاوتاني غيكملوا لها باش راه كملوا لها. وواحد هو تما شفتو قال لك غادي يوصلها فابور. كاينين الناس الخير الحمد لله، اللهم لك الحمد. شحال خديتي هذا المبروك؟ اقول 95. 95 تبارك الله. شنو داير في السن؟ شنو داير في السن؟ شنو داير في السن؟ السن 2 95. شنو بان لك اليوم في السوق؟ والله الا الغلا. الغلا. واش كل اللي فرع السوق هو الشناق. واش كاين؟ اقسم بالله يا شراه. شراه ب 90 وكيطلب 115. كيقول لهم عطاوني 115. انا كنحلف لك بهاد النهار في العواشر والله العظيم يا قالوا لي 115. والله العظيم ما عاطينو ثاني. شوف انا ذاك الحولي دابا المشكلة هي انا عطيته 90، عطيته 90 ذاك الحولي مولاه عطاوني 92. قلت صافي غندير واحد الدويره نولي ليه. جا هو تا هو زاد عليا 1000 ريال وداه من عنده وقال له والله الا قال له يا كيحسب لي 115. قال هذا كيقول له هكا قال له راه مسكين والله الا واكلين الناس الشحط والله العظيم واكلين السلطات تدخل الناس شنو كيديروا هذا الشيء هذا. والله من هذا منكر كيشري الحولي ب 70 وكيبيعوه ب 90. شكون اللي مطلع السوق؟ 30000 كيزيد الحولي 20 30000 ريال. وكان الفلاح مسكين كيضرب فيه تماره ويتكرفص. اسمع 25000 زاد في الحولي، هذا ماشي المنكر، هذا كيضرب فيه تماره وكيتكرفص وكيجيبوا الثمن. انت كتقول 115 غادي تجي تعطيه انت يا 110 ولا 105 ولا 106 وانت طالع انت يبيعوك 110. هادشي اللي كيقول. والله فرع السوق، الله يستر الامور. السبايبي هو اللي فرع السوق. الفلاح مسكين راه مضرور، وحنا اللي كنشريو مضرورين. والشناق راه هو كل فلوس كيبيع ويشري باش ما بغاو. الله يدير شي تاويل، الله يستر الامور، الله يجعلهم بركة. وخصنا السلطات هي اللي تدخل تشوف هاد السبايبي، هاد الشناقه اللي كيغليو على بنادم، يلاحظوا هاد الملاحظات هادي. شوف شنو الله يجعلهم بركة. اخويا الله يخليكم الصحة والسلام. قولي قضية السوق شحال اليوم؟ حار اخويا، راه لا اله الا الله. راه النص الكبير هنايا ما معيطش اخاي، راه النص الكبير هنايا اللي راه لا حول ولا قوة الا بالله صاحبي. الله يدير شي واش حول صاحبي العام اللي داز 1500 2000 درهم كاع ولا 4500 10 5000 درهم. شنو المنكر هذا اخويا؟ الله يدير شي تاويل. المنكر صاحبي هذا والله الا خصنا مش ويدير يراعي اللي داير هذا الشيء كامل. وديك الشناقه، علاش الشناقه؟ فلاح كما قال السيد الاخر، الفلاح مسكين لا اله الا الله وصافي. اللي يدير شي تاويل.